السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى من الله تكونوا بخير. ان شاء الله اليوم غنشوفوا ماده جديده. نتمنى من الله ان الفيديو تكون تيفيدكم بزاف. نبداو في واحد الماده جديده هي الكونطابيليتي جينيرال. واخا الحوايج اللي غنعرفوا فيها نعرفوا بعدا شنو هو ديفينيسيون ديال الكونطابيليتي جينيرال، شنو هو الانتيغي ديال هاد الكونطابيليتي جينيرال، علاش تنخدموا بهاد الكونطابيليتي جينيرال. المهم نفهموا شي مفاهيم قبل ما ندوزو لونغويستخومون وداكشي د الحسابات وكذا. دابا ان شاء الله اليوم نشوفوا الديفينيسيون ديال الكونطابيليتي جينيرال شنو تنقصدوا بها. هي c'est une technique d'enregistrement chronologique de toutes les opérations effectuées par une entreprise. كيفاش؟ Les entreprises يقوموا des opérations achat, كدا vente, crédit هذا شي حوايج chaque jour تيديروهم. دونك هي واحد التكنيك اللي تتكون تسهل علينا هذا لونغوجيسترومون. خصنا نديرو لونغوجيسترومون في اي نهار، يعني chaque jour تندير لونغوجيسترومون اللي دارت لونتربريز داك النهار. صافي؟ واضحه. C'est une technique d'enregistrement chronologique de toutes les opérations effectuées par une entreprise. C'est une entreprise avec les opérations, c'est-à-dire achat, vente, crédit, etc. Chaque jour, c'est l'enregistrement. Bien. C'est une entreprise. La définition de ça, c'est une personne ou groupe de personnes, morales ou physiques, privées, en vue de produire des biens ou services pour le marché. Ça fait quoi? L'entreprise, il y a une personne ولا جروب دو بيرسون مورال ولا فيزيك. صافي نقدروا نهضروا على الشركات، نقدروا نهضروا على الانسان. الانسان يقدر يكون بحد ذاته تيمثل شركه بوحدو. صافي. المهم بريفي اون فو شنو الهدف منا؟ دو برودوير لي بيان اي دي سيرفيس بور لو مارشي، يعني فين غادي تبيعوا لنا في المارشي. صافي لو ليو اللي غادي تحط لنا فيه هاد البرودوي. هذا كتمشي ديفينيسيون واضحه ياك مزيان. دابا الانتيغي ديال الكونطابيليتي جينيرال، علاش تنقراو الانتيغي؟ علاش تنقراو؟ علاش لونتربريز تخدم بهاد الكونطابيليتي جينيرال؟ شنو زعما فين كاين ثلاثه ديال لي زانتيغي. الاول هاد لا كونطابيليتي جينيرال سي ان انسترومون دانفورماسيون. واضحه، سي ان انسترومون دانفورماسيون، هي واحد الاليه باش اننا تنسجلوا لي زانفورماسيون. المهم بوغ ليطا بوغ لي زاجون اللي تما اللي دي ريجيون كدا، يعني تيسهل عليا نعرف شنو لاسوسياسيون ديال الشركه. هذه الاولى. الثانيه سي ان اوتي دو جيستيون، يعني لاسوسياسيون ديال الشركه بحال في الاخر العام ولا كذا نعرف شنو كيغادر الشركه، يعني واحد لوتي ديال جيستيون التدبير ديال المسائل اللي عندي، الموارد اللي عندي وسط الشركه، كنعرف بلا شنو واقع لي في وسط الشركه. صافي. لانتيغي الثالث هاد الكونطابيليتي جينيرال اي ان موين دو بروف، واحد الموين دو بروف، واحد كنقول البروف المهم انه في الاخر العام ولا فوقاش ما وقع شي مشكل ولا كذا، يمكن لي نرجع لا كونطابيليتي جينيرال توري لي شنو وقع في ذاك المشكل ولا شي حاجه، يعني بحال باش نقولوا بروف، واحد الحجه. صافي. يعني تخليش ديك الغموض في الشركه ولا درت شي اوبيراسيون كذا ما درتلاش هذه ولا كذا، المهم تمشي للجور اللي باغي تنعرف شنو كاين وقع فيه، واش لاصا ولا فونت واش كذا ولا. صافي. هادو لي زانتيغ، هادو ثلاثه د الحوايج. المهم هاد لي اوبيراسيون اللي تنهضروا عليهم، هاد لي اوبيراسيون اللي تتقوم بهم الكونطابيليتي جينيرال، اللي تتقوم بهم لونتربريز، صافي اللي تقدموا لنا لونتربريز شاك جور، مالهم سون انجستري اون امبلوا اي ريسورس. تيداروا في واحد الطابلو اللي تيكون فيه لومبلوا لي ريسورس. كيفاش امبلوا كيفاش ريسورس؟ هاد القضيه د امبلوا ريسورس خصني نضبطها من دابا، الا ضبطتها راه غادي نمشي مع الكونطابيليتي جينيرال مزيان. صافي. شنو نقصدوا بامبلوا؟ شنو ريسورس؟ علاش ملي تكون عندنا واحد لوبيراسيون الا ما فهمتش فين هي لومبلوا فين هي الريسورس، نقدر نبقى حتى نكتب في الجدول ما نعرفش كيفاش نخرج داكشي مزيان. دونك الا فهمت المغزى شنو هو ولا المعنى د الريسورس و امبلوا، غادي نبدا نعرف لوبيراسيون كيفاش انني نحطها في كل حاجه بلاصتها. Donc نبداو بالامبلوا. شنو هي الديفينيسيون ديالها؟ شنو المعنى ديالها؟ سي لا فاصون دوتيليزي اون ريسورس. لا فاصون دوتيليزي يعني لوتيليزاسيون ديال واحد الريسورس. عندي واحد الريسورس، واحد المورد، واحد الفلوس، واحد شي حاجه، واحد الريفوني، الطريقه علاش تصرفت داك المورد، باش درت شنو درت به. صافي. فين مشى ليا؟ هذه لا فاصون، الطريقه باش استعملت داك كذا، شنو درت به، شريت به شي حاجه كذا. هذه صافي. هذه لا فاصون، الطريقه باش استعملته. اما بالنسبه للريسورس، هي الريسورس c'est la moyen financière qui permet de réaliser les opérations. يعني شنو لا موين فينونسيير؟ يعني الطريقه اللي هي واحد السيوله ماليه اللي خلاتني انني باش نقدر ندير واحد لوبيراسيون، واحد لاشا، واحد الفونط، واحد يعني الطريقه باش خرجت لي الفلوس. صافي. هذه واضحه. دونك في لوبيراسيون قلنا في اي اوبيراسيون دارتها الشركه، لاشا ولا الفونط ولا شي حاجه، خصني نعرف جوج حوايج ضروريين اللي هما امبلوا ولا ريسورس. الا ضبطت هادو راه تجيني لوبيراسيون ساهله. صافي. دونك غندير هنايا واحد الجدول، غندير واحد الجدول اللي صغير باش نعرف كيف فين تحط ديما لومبلوا، فين تكون ريسورس. مزيان. نقدر نقول امبلوا غادي تجي من بعد
غنبقى نسمع امبلوا ونسمع ديبي صافي ونسمع لاكتيف. ثلاثه د الحوايج، هاد الثلاثه ديال الحوايج اللي قلتهم اللي هي لومبلوا والديبي ولاكتيف تيتحطوا في بلاصه وحده اللي غنوريها لكم دابا. وبالنسبه عاوتاني الغصوص والكريدي والباسيف تيتحطوا في بلاصه وحده. انا دابا غادي نرسم جدول باش نوضحوا الامور كي داير. المهم ندير واحد الجدول هكا. لومبلوا قلنا لا فاصون دوتيليزاسيون ديال واحد الغصوص ديما تتكون امبلوا هنايا. امبلوا صافي تتكون في لاكوش ديما يعني من نعرف انا امبلوا كاينه هنا ما خصنيش نلقاها هنايا صافي. ماشي المهم الاحسن ندير امبلوا في لاكوش باش تبان ليا البلان كيما. دابا نجيو للغصوص اللي تكون ديما في لاكوش. المهم هادي لاكوش ديالي وهادي الدروه ديالي باش نهضروا على البلايص صافي. دونك هادي في الدروات وهادي في لاكوش ديما تتكون هكا. دونك حتى الباسيف تيكون هنايا، لي كونط الباسيف تيكونوا ديما هنايا. والقضيه ديال الكريدي اون كريدي تاع كونط ولا كدا ولا الباسيف هذا تيتحطوا في هاد البلاصه. هنا كاين لومبلوا شنو قلنا باسيف كاين لاكتيف، يعني من نسمع اكتيف تيكون في هاد الجهه د لومبلوا. والكريدي من نسمع قلنا امبلوا اكتيف هنا كريدي ولا ديبي اون ديبي شي كونط ولا شي حاجه كيتكتبوا لنا في هاد المسائل صافي. دونك هادو مهم خصني نفهمو مزيان. بحال انا دابا غنعطي واحد ليكزومبل بسيط ساهل باش يبان لكم دابا باش تبان الامور مريقه. قلنا نعطيو واحد ليكزومبل باش نفهموه باش نعرفو كيفاش نحطو كل حاجه بلاصتها. اكزومبل سامبل باش درنا واحد ليكزيرسيس بحال اشا د مارشونديز شريت شي سلعه. اشا دو مارشونديز شريت واحد السلعه صافي. شحال هاد السلعه القيمه ديالها؟ نقولو 1000 درهم. 1000 درهم. هاد السلعه باش شريتها مشيت نشري سلعه. هاد السيد اللي غنفورنيسور دابا نبقاو نهضرو بالتخصص، هذا انا كليون مشيت عند الفورنيسور اللي غيبيع لي السلعه خلصتو في السلعه بكاس اسبيس تتسمى اسبيس صافي. هاد اسبيس نفس القضيه نفس يعني ملي نقول خلصتو باسبيس يعني انا عطيتو 1000 درهم صافي. في هاد الكاري تنهضروا هاد ملي نقولوا اسبيس من بعد غادي تعرفوها هي كاس. هذا كونطراس هي كاس. دونك بهاد لوبيراسيون لي سامبل وسهله شوفوا نديرو لو لونغيسترومون كي غادي نديرو له صافي. ديما شنو قلنا تنديرو الطابلو ديالنا فين كاينه لومبلوا تتكون هنايا امبلوا هنا غصوص ديما صافي مزيان. دابا شنو قلنا نبداو بالغصوص باش خلصت ديك السلعه الفلوس باش جاتني منين خلصت هاد السلعه هادي منين خلصتها باسبيس فلوس. دونك تندير الكاس اللي هي كاس. لا ديفينيسيون قلنا ديال لا غوسورس شنو هي؟ يعني لا موين فينونسيير باش خلصت شي حاجه باش كذا. المهم كاس اللي هي بشحال 1000 درهم. 1000 درهم مزيان. نجيو نرجعو لواحد القضيه بالنسبه للومبلوا شنو قلنا لوتيليزاسيون هاد لا غوسورس هادي يعني هاد 1000 درهم اللي هي اسبيس شنو درت بها؟ شريت بها واحد السلعه صافي. هادشي فاش خص تعملتها اشا دو مارشونديز. اشا دو مارشونديز لو ميم مونطو تيكون هنا ديما تيكون ليغاليتي بين هاد الجوج هاد اللي هي 1000 درهم. الا خدمت هادي اوبيراسيون وحده الا كانوا 5 ولا 6 ولا 7 الا خدمت لي زوبيراسيون اوبليجي خص لي غوسوس تيكون تيساويو لنا شنو لي زومبلو 1000 درهم ديما هنا 1000 درهم. الا ما خرجتش ليا شي غوسوس الطوطال هنايا لومبلوا تساوي لي غوسوس تنعرف راسي راني غلط ديريكتومون بلا ما نبقى نقلب نعرف راسي راني غلط. هذا كاين واحد البرانسيپ تيتسمى هذا على حسب ان التوتال ديال لي زومبلوا تيساوي التوتال ديال الغوسوس تيسمى لو برانسيپ دو شوف واخا تذكروا واخا عاد تذكرت هذا البرانسيپ هذا لو برانسيپ دو لا بارتي دوبل. كيفاش البارتي دوبل؟ ان لونسومبل ديال لي زومبلوا التوتال ديالهم تيساوي لنا لونسومبل ديال لي غوسوس تسمى لو برانسيپ دو لا بارتي دوبل صافي.
هذا كاشارات تبقى عندنا. نتمنى من الله انه تكونوا المهم قربنا لكم شويه الصوره على بالنسبه للكونطابيلتي جينيرال. هذا من بعد يوليو غير دي زوبيراسيون اللي نخدموا بهم خصنا نعرفوا فين نحطوهم، واش هنا ولا هنا. الا كنت ضابط وفاهم كيفاش الغصوص، طريقه باش اننا موين فينونسيير، وكيفاش لومبلوا، طريقه باش استعملت هاد لي غصوص، راه غنبدا نعرف كيفاش ندير لوبيراسيون ديالي. دابا ان شاء الله الحصه الجايه لا كتاب باذن الله غادي نبداو بهاد لي زوبيراسيون، نبداو نضربوا ونشوفوا الحالات اللي تنحطوا فيها كل مره كيفاش اننا نحط هنا، و بالنسبه للومبلوا بالنسبه لهم. نتمنى الله تكونوا بخير وتستافدوا. السلام عليكم ورحمه الله.